السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا التراجيت. مشكلة السيارة في التقطيعة، مشكلة السيارة في التقطيعة. فصاحب السيارة شن قال لي؟ قال لي طبعا جاء كشف شن طلعنا، عندنا الببينة هذه تسرب وعندنا اللارية فيها بيغير هذا الزوز باذن الله تعالى حتتعدل السيارة وحتمشي لوز. لكن الغريبة في الامر واللي انا داير على خاطر الفيديو، طاح في واحد شن قال له؟ قال له نغيروا محرك. كان مشيت الامور تمام ربي يبارك لك في المحرك، وكان ما مشيتش تمام نحو المحرك. يعني معقولة من مشاكل بسيطة نسقد محركات ولا نسقد كمبي ولا نسقد اي حاجة؟ هو اصلا شيء طبيعي، بتغير المحرك بالمغذيات متاعها حتتعدل السيارة وتمشي تمام. فنسال الله الهداية. نقول لكم اللي يصلي يربح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.